السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة حلويات أسماء. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم وصفة ديال كيكة جد مميزة في المذاق، كتجي راقية لا في الشكل ولا في يعني الطعم ديالها كيجي مختلف للغاية. شي حاجة رائعة وهائلة، نحضروها هكا للضياف وحتى لينا أكيد. المكونات ديالها كذلك متوفرين، ماشي شي مكونات اللي معقدين، وطريقة جد سهلة. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال إعجابكم وفرجة ممتعة. إذا غادي نبداو على بركة الله دائما مع اللائحة ديال المقادير. بالنسبة للوصفة ديال الكيك غادي نحتاجو 3 ديال الحبات كبار ديال البيض. غادي نحتاجو هنا اللوز محمر ومطحون، انا كان عندي بودرة ديال اللوز هكاك مطحونة وعاد حمرتها في المقلاة. نتوما يعني حمروا اللوز هكاك بالقشرة ديالو وعاد طحنوه. غادي نحتاج 3 ديال الملاعق كبار ديال الكوك او جوز الهند كذلك محمر غير في المقلاة. غادي نحتاج نص معلقه صغيره ديال القرفه، الا كنتو كتبغيو النكهه ديالها ما كتبغيوش النكهه ممكن تستغناو عليها. كاس الا ربع ديال الحليب، كاس الا ربع ديال زيت نباتيه، شويه ديال الفاني وشويه ديال الملحه. وغادي نحتاج بالنسبه للدقيق 8 ديال الملاعق كبار، غادي نعبرها قدامكم. 8 ديال الملاعق راهم كافيين ديال دقيق خاص بالحلويات. عندي كاس ديال الجزر محكوك او يعني الخيزو محكوك الجهه في الحكاكه الجهه الرقيقه. هنا ما كنتش راده البال لان ما كيبانش مزيان. مهم كاس ديال الجزر محكوك وكاس ديال السكر خشن او سكر سنيده. 2 ديال الخمارات ديال الحلوى او 16 غرام من البيكين باودر. والكريمه غادي نحتاج هنا البودره ديال الكريم باتيسير مع الحليب 2 كيسان والسكر على حسب الذوق باش غادي نعمر الكيكه من بعد ما طيب. بالنسبه للطريقه، اول مرحله غادي ناخذ الخيزو او الجزر المحكوك، غادي نضيف عليه الحليب وكذلك الزيت، وغادي نستعمل الخلاط الكهربائي او الميكسور، وغادي نطحن هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان. استعملوا هذا اليدوي ولا تستعملوا الكاس، غير هذا يعني كتكون كميه قليله راه ما كيبقاش يعني الكاس ديال الخلاط كيكون شويه صعب في الاستعمال. فكنطحن هكا واحد شويه ومن بعد كنضيف داك الكوك وكذلك اللوز كيف ما قلت لكم حمروه وعاد طحنوه وعبروه 3 ديال الملاعق كبار. انا كان عندي البودره هكاك واجده فحمرتها في المقلاة واستعملتها. هنا طحنت الخليط ديالي مزيان، غادي نخليه على جنب ونمشي نكمل التحضير في اناء كنوضع دوك 3 ديال الحبات ديال البيض كيف ما قلت يكونوا بحجم كبير، وغادي نزيد كل من السكر والفاني والملحه ونستعمل طراب او خلاط كهربائي، وغادي نطرب كلشي مزيان حتى غادي يطلع ليا البيض ويضاعف الحجم ديالو. هنا الاخوات اللي سولوني على الطراب كيفاش كنثبتو فوق من الاناء، فهو كيكون فيه بلاصه خاصه باش تحطيها فوق الاناء. فغادي هنا غادي ناخذ المول اللي غادي نستعمل القياس ديالو 24 سنتيمتر باش تحصلوا على نفس القياس اللي درت انا. دهنتو بالزبده ودخلتو للثلاجه حتى برد، وعاد كنرش عليه الدقيق بهذه الطريقه. كنستمر وكنطرب البيض ديالي حتى يطلع مزيان ويضاعف الحجم ديالو بهذا الشكل ويفتح اللون ديالو. صافي غادي نحيدو الطراب ما غاديش نحتاجوه، وهنا كنبداو نزيدو داك الخليط اللي طحنا في الاول وحنا كنخلطوه بسباتولا من الاسفل الى اعلى. هنا صافي كنزيد ديك القرفه ونبدا نزيد في الدقيق. غادي ندير هنا 6 ديال الملاعق كبار ونخلي 2 نضيف معاهم الخماره في الاخير. غادي نغربلهم، ما غربلتش الدقيق ديالي من قبل، كنغربلهم فوق من الدقيق وكناخذ خلاط يدوي وغادي نحرك دائما من الاسفل الى اعلى باش نحافظ على الخفه ديال الخليط. هنا كنزيد اخر 2 ملاعق كبار اللي بقاو مع الخماره ديال الحلوى 2 ديال لي ساشي، وغادي نستمر في الخلط حتى غادي يندمج ليا او ينسجم الدقيق مزيان في الخليط. وغادي نفرغو
في المول اللي دهنا ورشينا بالزبده من قبل. غادي ندخلو الفران الكيك ديالنا الفران يطيب. الفران ما نشعلوش من قبل حتى غادي ندخل الكيك عاد كنشعل. اذا كنتو غادي تستعملوا الفرن ديال الغاز النار اللي تكون مهيله بحال الشمعه، ومن الاحسن تحطوا هكا واحد المقله ديال المسمن تحت من الكيكه ديالكم. كنتو غادي تستعملوا الفران ديال الغاز ديال الضو عفوا 150 درجه، من الاحسن يكون مشعول من فقط من الاسفل. اذا ما كانش عندكم ماشي مشكل، غير بعدوه شويه على الشوايه من الفوق باش ما يتحرقش قبل ما يطيب من الداخل. تقريبا غادي ياخد في الفران ديال الضو ما بين 30 حتى 35 دقيقه، وفران ديال الغاز راه كياخد وقت اطول. المهم كنخليوه يطيب على خاطرو، ما نحلوش نهائيا الفران حتى غادي يطيب تماما. نقلبوه بواحد الكيودون نلقاوه ناشف وكنخرجوه. هنا كما كتشوفوا من بعد ما يعني برد شويه ديموليتو خليته فوق من الشبكه حتى برد تماما، وغادي نقسموه على جوج بالواسطه ديال الموس يكون ديال المنشار. هنا استعملت واحد الاطار باش غادي نوضع الكريم باتيسير في الوسط. تقدروا ترجعوا نفس الاطار ديال المول، غير هو كيكون يعني الكيك بحال اللي كينقص شويه في الحجم ديال المول، فمن الاحسن اذا توفر عندكم الاطار استعملوه. كنفرغ الكريم باتيسير اللي حضرتها عاديه كيف ما قلت، 2 كيسان ديال الحليب، 2 معالق بودره ديال الكريم باتيسير، والسكر على حسب الذوق. انا درت 2 ملاعق. ضفت شويه ديال الملون الاصفر باش نعطيها واحد اللون اللي يكون شويه يعني غامق كيف ما كتلاحظوا. كنفرغها وهي سخونه في وسط من الكيك، ما تخافوا من والو. كنفرغوها سخونه وكندخلو الكيك ديالنا للثلاجه حتى يبرد تماما. والا كنتو مزروبين دخلوه للمجمد مده ديال نص ساعه وعاد خرجوه. فهنا حاولت انني نضغط عليه مزيان من بعد ما كندير الطبقه اللي كتجي من الفوق، وخليته تبرد مزيان وحيدت له الاطار. كيجي بحال هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا، يعني ديك الكريمه كتشد فيه. بالنسبه للتزيين غادي نستعمل هاد العجينه او هاد الزبده ديال سبيكيولوس اللي هو عباره على البسكويت بالتوابل. اذا توفرت عندكم، ما توفراتش ديروا نسلي كراميل ولا ديروا دانيت كراميل، المهم زينوا بالطريقه اللي بغيتو. غير هذه كيجي المذاق ديالها متوالم بزاف مع المذاق ديال القرفه والجزر اللي استعملنا في الكيك. فدوبتها شويه في الكسرونه كيف ما لاحظتوا، وكندهن بها الوجه كامل بهذه الطريقه. دوبت شويه ديال الشوكولاط الابيض ودرتو بلاستيك غذائي، وكنديرو هكا بواحد الشكل حلزوني فوق من الكيكه. كناخد شي موس ولا شي كيودون وكنبدا ندي هكا من طرف الكيكه الوسط ديالها باش نزينها بهذه الطريقه. كيجي تزيين بحال الشكل ديال الورده. اخيرا غادي ناخد شويه ديال الكونفيتور. اذا كان عندكم ناباج غادي يكون احسن. كندهن الجناب وكنلصق فيهم لوز ايفيلي او رقائق اللوز اللي حمرتهم في الفران تاخذوا اللون ذهبي، وكنزين بهم الجناب ديال الكيكه. صافي غادي نسالي التزيين وغادي نتلاقى معكم في الشكل النهائي كيفاش كيجي. اذا هذه هي النتيجه النهائيه ديال الكيكه ديالنا من بعد ما بردات تماما وقطعتها. كنقدمها كيجي المنظر ديالها زوين بزاف والمذاق فعلا مميز ورائع. حتى واحد ما غادي يعرفوش فيها الجزر او خيزو، يعني فاش كنطحنوه ما كيبقاش يبان، وحتى المذاق ديالو ما كيجيش باين. فعلا تستحق التجربه ديالكم. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى انكم تجربوها. اذا عجبتكم ما تنساوش كما العاده ديروا جيم، اشتركوا بالقناه وايضا فعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي من الوصفات. ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم، ارائكم وايضا اقتراحاتكم اللي كتهمني دائما. شكرا بزاف على المتابعه،
ونتلاقاو فيديو جديد إن شاء الله.